انا وين؟ اقول لك اليوم ايش قد حصلت؟ حصلت دينارين. شنو هسه ابوي وين؟ اي هذاك ابوي مبين من وجه هذاك عنجوره بي. يعني شركات جديد زين طلع عنده دنانير مو؟ اي اكيد زين، اليوم انا طلعت دينارين، يجوز باكر 3 4. وكان يبكي يقول عيشه صعبة يحصل دينارين و4 دنانير. هو الدينار هنا هسه بوقتهم ببيت خرب. شوف ايش راح يسوي. وذن اللي حصلت اليوم اكيد راح تشتري بين عرستين وبيت. شوف هذا شلون يفكر، بلكت ابوي يشتري له عرستين وبيت على حكايته. هذا هسه بوقتنا تلقاه الله يعلم شنو فلوس طقوق. ولك انت شنو عرستين وشنو بيت؟ انت سمعت بهذا المطرب الجديد سعد الحلي؟ لا ولك شنو سعد الحلي؟ هاي اكو واحدة جديدة يسمونها ساجدة عبيد ما ادري شو اسمها، عندها اليوم حفلة ودق رقص. ايام ملعون غلبتني صدق، يقولون هاي ساجدة عبيد تموت وناخذ لنا كيسين عرق فله واروح. ايش قلت؟ عاش ايدك، يلا قومنا ويا الماء تاخذها وياه. الله ياخذ عمرك، هو هذا صديق السوء اللي ويا ابوي. كان اقول ابوي استفلس ولا دينار. ها بالقوة مدبر عيشتنا مو؟ وقاضيها انت قبل سعد الحلي وساجده وكيت مو؟ عرق فله. يا ابوي انت لا تلومني، وابوي ما عاف لي شيء. ما عفت لك شيء، زمانك مثل زماني، ولك شلنا العيشة قوة مدبرينها، شلون تريد نشتري املاك؟ ها جدي انت هم بكيت؟ اقول لك بعد لك كم امنية؟ بقالك امنيتين. اقول لك اريدك ترجعني الزمن جد.